هسه انا خلنا اروح اخذ موكب واطلع احسن لي. يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم، الفيديو هذا اريدكم تقيمونه جو بالتعاليق. الفيديو الفات تعاليقه كانت مسدودة، هذا الفيديو ما ادري، يمكن تعاليقه مسدودة يمكن مفتوحة، بس ما ادري. خليكم الفيديو وشوفوا. راح نلعب لعبة القطار. ما قاعد تشوفون هسه هنا وقطار جاي، تقتل الشخص الواحد لو الاربع اشخاص. بالنسبة لي انا راح اقتل اربع اشخاص، يعني شخص احسه فقير، الاربع اشخاص جابهم على سكة القطار. شنو هو كورنيش وجايين على السكة؟ كمل. هواي ناس مختارة يقتلون شخص واحد، بس انا ما اريد اقتل شخص واحد، لان تحسه بواحد احسن. وصلنا level 2 مثل ما قاعد تشوفون هنا. وهسه يقول لك 4 اشخاص على 5 اشخاص، تقتل 4 لو 5. انا بالنسبة لي راح اقتل 4. ليش؟ لان العدد اللي هواي لو تحسونه يعني شنو جايين على سكة الغلط مدينة مدينة شنو؟ خب مو مدينة. نطحن 5 اشخاص اكيد، 35 واحد نفسي و65 ضدي، يقتلون 4. هنا يقول لك تحطم ثروتك كلها، اما ممتلكاتك اي شيء تملكها، لو تقتل 4، 1 2 3 4 5، 5 اشخاص ذولي، وهاي هنا ثروتك. بالنسبة لي اكيد لازم تضحي بالمال والمجتمع على مود يعني اجل روح هاي روح. طبعا احنا يعني شلنا بالفلوس، بس اكيد راح نختار الفلوس، اكيد راح نختار اشخاص جوز ما لهم فايدة بالحياة. هنا اقتل نفسي، يقول لك you and لو 4 اشخاص انت ما تعرف لهم، او 5 اشخاص انت ما تعرف لهم، فالاكيد انا راح اقتل نفسي على مود اضحي علشان 5 اشخاص يعيشون. وبس وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسوا ال like والاشتراك، ومرة ثانية أعيد إذا مفتوح هذا التعليق علقوا لي تعليق وشوفوا. إذا حطيت لايكات الفيديو، إذا وصل هواي لايكات عم تردون هيك محتوى، إذا ما وصل نرد على محتوانا القديم. بس bye. لا. هسه خلصت. شفتكم قاعد تتابعون بعد، مو خلص الفيديو اطلع برا.